عاديه، ما عندكش كتعاودي على لا كنعاود انا ما عنديش، ولكن انا ما كرضاش ما تنكرضاش. هاد خيتي اللي شفتو دابا كندوي على هاد البنت كامل كنعرفوها، سميتها شيماء. اول حاجة خصنا نعرفوا على هاد البنت، التفاعل عندها هاد الايامات طالع، داكشي علاش داير عليها انا فيديو، وحتى قيده غيته داكشي علاش نهضرت كدوي عليها وكتسب فيها، حيت التفاعل ديالها ميت، فباغت تجبد الانتباه. انا ما كرضاش ما تصيفطولياش الحزقه والتفرين، ضربت حتى 27 كا، هو الولد قال لك 27 كا ولا بنت. اختي خمسة وخميس قايله لك البنت شي بعد على البنت. اوكي شيماء انستغرام ديالها شوف شحال فيه، تيك توك ديالها شوفوا شحال فيه، يعني البنت راه غاده، راه التفاعل دابا حاليا راه يمكن وقع number 1 دابا السوق في المغرب. نهار حليت ال live سبحان الله، كان هذاك ال live اول مرة حليته كان طلع 900. دابا الحاجة الزوينة عند هاد البنت ما طلعها حتى شي واحد، طلعت راسها براسها، دايرة ال live صدق ليها ال live، بنادم ما عرفتش شحال من لايفات كيدير بالنهار بالليل وما عرفت شنو. يا اول نهار قالت لك دارت live 900 واحد كان كيتفرج فيها. دابا ندخلوا للقاصح السخون، كلشي كيبغي يعرف الجواب ديال هذا، واش دخلتي للتيك توك على ود الفلوس؟ نشوفوا على الجواب باش ردات هي. الفلوس انا نهار دخلت تيك توك والله ما دخلت على الطمع ولا على الهدايا، ما كنتش كنفهم حتى داك الشيء كيفاش نخرج الفلوس ولا. بعض المرات شي live مسكرينه 10 ريال او 16 ريال كنت كنوريها لهم، ولا 35 مليون ما كتدخليش انت في ال live. ولا 35 مليون، شكون اللي كيدخل 35 مليون؟ انت ما كتدخليهاش، كاينين الناس اللي كيدخلوا 35 مليون كيداروا لها. انا راه كيعرفوا داك الشيء صحيح. ويا اختي شيماء دوك الناس كيعرفوا الناس صحاح، عرفتي كنتي احسن. لا انا ما كنرضاش، ما بغيتش شنو شفتوا ديال الورد، هاد الورد هاد الورد. لا خوتي ما عنديش، تعاونوا معايا. هيا فوفا قالت لك 40 كا، فوفا قالت لك 40 كا، واش بصح وصلت 40 كا؟ ويلي على 40 كا، 40 كا راه 40000 عباد الله. واش بواحد اللي تفقس ملي كيشوف هاد ال live هذا، اقسم بالله كنشوف شي لقطة من هاد ال live كنتفقس. هادو تا هي راه من دوك الناس كانت كتعرف دوك الناس الصحاح، ولكن لاحوها في الاخر. اقسم بالله قلت لهم ما تبارطاجيو ما تكبسوا، ديك كبسوا عمرها تسمعوها عام وعمرها سمعوها مني. كنقول لهم ما تصيفطوش ليا. بعد المرة شي واحد كيبغي يصيفط كنقول لك كنحشم، كنقول لك راه كيشريها بالفلوس وكيجيني راه مسكين راه شاري ديك الهدية بالفلوس وكيصيفطها لك انت، وراه فهمتي عزيزه عليه مسكين، الله يسهل عليهم وشكرا ليهم بزاف. الصراحة هاد اللعيبة زوينة فيها، ديما بعض المرات كيطلعوا لي فيديوهات ديالها، انا قليل كنتفرج في اللايفات واش لعيبة، ولكن ديما بعض المرات كيطلعوا لي فيديوهات ديالها. اما نسمع جات انا من دوك اللعيبات كبيسو يلا كبيسو ولا تحبيت ديك الهضرة ديالهم وديك اللعيبة ديال يلا الدراري صيفطوا شي لعيبة اضرب اضرب وديك التخربيق، عمرني سمعتها، ما عمرني وصلني شي فيديو لا كنديرها الله انا بعدا عمرني وصلني شي فيديو في هاد المانات ولا اضراب ولا كطلع live كتضحك صيفط لها شي واحد كتقول لي شكرا، ولا بعض المرات اللي كتجيني شوية bizarre les réactions bizarres، هي بعض المرات زعما كتخلع من كتجيني زعما كتزيد فيه بعض المرات ولكن بعد هذيك اللعيبة ديال صيفط ليا وصيفطوا ليا ولا تعاون معايا ما كتطلبش. وهاد اللعيبة قالتها لها القايده، قالت لها لا راه خاصك بغات تطلب بالعربية، تقول لها دعموني انا ما عنديش. انستغرام ديالك طالع خوتي، بغيت الاعلانات تعاونوا معايا، بغيت تصايب وجه خوتي، ديك صايبي وجهك تولي هكا خوتي عافاكم شوفوا سناني كي معوجين، ديري غير les facettes خوتي، شوفوا شعري. مشات ضحكت على شي واحد مولات الصالون بقات على جبد عطية ضرب عطية ضربت لها راسها كيقول لا ومشات زادت لا ما كاينش داكشي، داكشي ما نافعش وما نافعش هادشي في هذا الوقت. بنادم راه عنده كيقول لك انا عندي مرسيدس بغيت نبدلها، خوتي تعاونوا معايا صيفطوا لي السبوعه بغيت نشري انا اللامبورغيني. هاد ال plan الدراري راه كنا شفناه في الواقع ديال بنادم كيكون عنده وكيبقى يطلب، كيقعدوا الديور وما عرفت شنو وكتلقاه كيطلب. هاد ال plan راه دخلت تيك توك الدراري، ها واحدة منهم داويه هي كتقول هاد ال plan دخل حتى لتيك توك. انا صغيرة كنعرف نطيب، صغيرة خاصني كنجمع، صغيرة بزاف د الحوايج فهمتي، كنا نسرحوا وخاصنا نطيبوا نمشيو نجمعوا العواد او كنقراو بعض المرات الشكاره، جيبي المحاجب هاي ملي قال لينا الشكاره واحد العقبة كنهزوا الشكاره وكنمشيو دايرين الخبز ماطيش، خبز فيه ماطيشه ولا قرعه ديال البن وغادي في الطريق وكناكلو. عمرني بغيت نبكي ولا نعاود هادشي، ما بغيتش نعاودو الصراحة. قداوي على حياتها بزاف، ما كيعجبنيش هاد ال plan بزاف. يعني تقدر تقولي مرة في شي بلاطو، شي لعيبة لا سولوك ولا شي حاجة، اللي كتبقاي تقوليها بزاف في اللايفات وتبقاي تعاوديها بزاف. هذه ما كيعجبنيش هاد اللعيبة بحال هكا. فشي حاجة personnelle، كلشي مدوز، كاينين العدد منك، يعني انت مدوزه العذاب، كاينين ما اكثر منك ولا ساقلين وبقى لحد الان. انت بعدا شوية بدا يرفع عليك الله، بدا تجيك شي لعيبه، يعني ما تبقاش تقولي شي لعيبه، ما تبقاش تعاودي على حياتك بزاف. ضروري بعض المرات خاصك داكشي ال passé اللي دوزنا وداكشي القاصح اللي دوزنا في حياتنا خاص يبقى عندنا. تقدر تقوليه مرة في حياتك في شي بلاطو ولا شي لعيبه، جوج مرات كاع. كتبقاي تعاوديه بزاف المرات، طلعوا لي بزاف الفيديوهات كتبدا تعاودي على قصص ديال حياتك وشنو طرالك هاد البلانات انا الصراحة ما كيعجبونيش وما تزيدش عليا الدراما بحال هاد اللعيبة بحال ما هكا. عمري دارك وعمري ثلاجتك وعمري وقدي حالتك وشري حوايجك. اخر فيديو غادا بوطه صغيرة غادا كتجاش من influenceuse، اش من tiktoker، اش من والله هاد خيتي بدون تعليق، ما غنزيد نقول والو. نتوما قولوا شنو غتقولوا عليها في ال commentaire، انا ما غنقول عليها والو صحابي. وخزانه ديك البنيته باين عليها زويونه وزويونه، انت في وجهك باقا صغيرة، استغلك كيستغلوش ال buzz malheureusement. طلع معاك عباد الله كلشي ضرب موراك les abonnés وانت لا لا شريفه. ودي انا كنهضر خصك مصلحتك، بغيتي هو داك ما بغيتيش اختي تقبل لي ما تقبل. نعتبروا هاد الجملة الاخرى اللي قلتي ديال انا راه داويه غير باغي لها الخير، نقبلها منك ونقولوا اصلا درتي هاد ال live غير انت باغا منا الخير en public، تقولي لي هذيك الهضرة كاملة en public، زعما انا راه غير كنصح فيها قدام بنادم. OK، وتعيب علاش؟ تعيب علاش؟ علاش كتعيبي فيها؟ ياك انت باغي تنصحيها، علاش كتعيبي فيها؟ لا جانيش، لا خاصك ديري وخاصك ديري، لا راه غيهبط لك ال reach وغيمشي لك التفاعل من هنا لقدام ولا ما بحال ما هكا. يعني نصيحة الا كانت قدام public تكون نصيحة، لا انت كتعيبيها ودايره منها concept وباغا تجيبي les vues على ظهرها وتقول لك لا انا راه كنصح فيها. انا كان بامكاني نطلع معاها، انا طلعت انا نوصل نص مليون، شتي انا 470 كنت طلعت معاها كنت ضربت نص مليون هذه سيمانه. انا ما كنستغلش انا عباد الله. لا ماشي قضية ما كتستغلش عباد الله، ما لقيتيش كيفاش تطلعي معاها، ما تبقاش تقولي لا ما كتستغل، ما لقيتيش كيفاش تطلعي معاها، طاح كمل الكذوب. ديك الضحكة ديالك راه غادي تقادر، راه هو مول داك الجزائري راه مات له الحوت، راه مازال كيطلع ما عقل عليه حتى شي واحد، وضحكته عالمية ماشي حتى ضحكه في المغرب، ضحكته عالمية كيديرها العالم باسره. صدعت عليا راسي، ما كتفهمي حتى وزا، والله حتى صدعت عليا راسي. اش قرب لهادي لهذا؟ هذاك كان باغي يدير باغي يغني وصدق لي داك الكليب، واصلا كاع ما كان كيدير لا لايفات لا حتى شي حاجة، وصدق لي داك الكليب وانتشر غير داك الكليب ماشي هو. هذا راه انتشرت هي، عاد انتشر الضحكة ديالها. اش علاقة الشي بشي؟ قطع الفيديو خويا، قطع.